احط بصمه. يا ده استعانه بالله. زين وزين تعيد حياة شنو تعليم ايجا يا قوي تعليم ضم لا لا والله الله يوال جانا ارويتي يا دانيك لا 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 ساتك لا مكتا لا يا عيانيك لا قادة طيب الموني هذيك لا راكده في السوق والله لكن ما سويت فوق شعرك لكن ما مشكلتي والله ما مشكلتي. طيب الناس يحاكوا غرفه ولا تحاصل شنو؟ يا اخي غرفه جنيه يا اخي الغرف هذه راكده والله اقسم بالله هذه الغرف راكده والناس برا برضه قاعده راكده لكن شنو يا اخي الناس؟ ولا شنو؟ والله يا اخي انت ما عندك موضوع ولا والله والله انا حزين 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 خالص انا تعبان اصبح واصبح الملك لله انا مبهر ما لبي الجاعر يا اخي تعبان شديد تعبان؟ داي يبكي شديد ما كنت ولا شنو؟ ما عندي ملاريا العدس هنا ما نفع معاك؟ الربع بس كثير شديد ما انتو بزورة؟ زورة الزورة جابالك؟ أعطونا لك أعطونا لك كثير بعدين شنو؟ نحن ما عرفنا هو عدس ولا اللوبة اللي ما فهمنا حاجة ما هو جاب لك ملح كثير قال انه اللي انت بتكون فاقد ملح اي لكن الملح ده من تاع بلاد برا انت قال ملحنا من يا رب لكن الناس انت بتكورك من اصبحت كده مالك يا اخي تعبان اه ذكرتني عشان ابكي ارجع يا اخي ما تبكي انت بتفقد انا لازم ابكي بتفقد مولاد انا لازم اوري الناس كلها بكاي انا لازم العالم كله يسمع بكاي وصوتي لازم يصل يا ما بكينا برانا يا اخي لا يا اخي نسكت في الناس ونبكي نحن يا اخي لا يا سراج يا با يستهدى بالله يا با يا اخي بتورك مالك يا اخي انا بكاي بقى ما براي لازم الكل يبكي معاي كل ليلة ابكوا معاو ابكوا معاو ابكوا يا ولد يا اخي بتورك مالك يا اخي يا اخي الدنيا صباح يا اخي يا نايمة تصوري انا ابكي يا اخي كلوا لازم ما تبكي ده الشيرين بتاع المولد الله يبقى انت هنا ما عندك اي شيرين ولا حاجه يا اخي يا اخي بك من الصباح بك من الصباح فقر يا اخي تبكي معك الناس ماشي على الشغل اوريك انا ببكي ليه هتبكي مالك قول لي قول لي بتبكي مالك يا اخي بتبكي مالك عشان قالوا البكاء بحسب الميت الماتك منو مرتي يا اخي لا البكاء ده كله عشان مرتك ماتت يعني بتحبها شديد كده يعني انا كان بحبها شديد ببكي شديد يعني ما تفهم يا اخي Oh, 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 oh,